رح نعمل كثير اشياء انا وياك يا هزار. بالحلقة الجاية. انا اشتقت لهذا الاحساس، لهيدي الشرقة، منا شكل وحدة بتظهر على جوزها. بدها تغير كل شيء، جريدتنا لها سنين ماشي عليه. السرسرة بلشت. هيدا هزار ما بيجي منها الا المصايب. شو بها؟ بدك تكسبي مدام غادة. والنصايح كملت. خايفة تاخذ الموضوع بطريقة شخصية. تايسة انت ولا هبلة؟ قد ايه قعدت عنده؟ واحساسهم نساهم كل اللي حواليهم. لوين؟ لآخر نفس. بعد عندك شي سؤال؟ يوميا 8:30 المساء طيلة شهر رمضان الكريم على ال MTV.